بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. التساؤلات اللي تجيني كل دقيقة هي أني كل ما ندير بيت الخزين كل ما ندور عليه ناكلو. انا هذه صرات لي والعام الاول، درت بيت الخزين تاعي ودرته بطريقة عشوائية، ما درتش كل شهر نشري حاجة ولا الصوالح اللي طاحوا في يدي نشري ندير هذاك. نهضر لكم صح عقبت رمضان ما شاء الله. عام الاول ما درتوش، يعني قلت لكم سوفريت، عولت زعما على الراجل تعين المرض لي، عولت على خدمتي نحكمتني كآبه، ما خدمتش، كرهت حياتي. عام الاول سي صرا فيا l'essentiel. كاش نهار نحكي لكم على شي، même ولادي ضاعوا في قرايتهم هذاك، mais ريكوبيريتهم ثلاثي الثاني وعوضتهم. والله كيما نقولوها سخايلوا من معدل 9 ثلاثي الثاني الشيوخ كرموهم بالشهادات، لاني فقت روحي ولقيت اي وحده تمرض بالكآبه ولا طيش خدمة دارها ولا دير اي تجي غير عليها وعلى وليداتها، اي لا خالتك لا عمتك. الوقت هذا صح تغيظيهم وكلش، mais تلقاي الدار هملت، تلقاي ولادك هملوا، تلقاي المهم الف حاجة خاصتهم. المهم هذه كاش نهار ندير لكم عليها فيديو، وحبيت نحكي لكم على بيت الخزين، ماشي بيت الخزين استغفر الله يا ربي. انا هاد الشيء اللي قاعدين تشوفوا فيه كل ها هم درت احتياط. كيما دوك انايا راجلي السمانه هادي او خدام، بصح ما سلكوش هذا اللي يخدم عنده. انايا باه ما ندورش على بيت الخزين تاعي كيما راكم تشوفوا، ها هو هاي القهوة، الخميره، شنو نحكي classeur هذا، الطماطم، مواد التنظيف راني خبيتهم في بلاصة اخرى، والزيت تاني. واش تاني اللي خبيت؟ سنة الزيت ومواد التنظيف. l'essentiel اني كنت راني شاركتكم كلش اللي شريته من قبل. واش كيما دوكا كيما لقاش ما نروحش انايا نفدع في كيما الخميره، ما كانش هاد الايام. حكمت كنت مخبيه باطه خميره صغيرة تاع كسره باه ما نقيسش هادي، هاي لا باه ما نقيسش نفدع في الخميره هادي. جبت بيضة خميره وجبت الزيت تاني، ونجبد منها كيما نقولوها البطاطا، كل ما يطيح في يدي 20 نشري ضربه وحده ب5 كيلو 8 كيلو، ما نعولش كيما نقولوها، ونحطهم بالدرقه. كي يعود عنده هاني نقضي، كي يعود عنده هاني نقضي، يقضي لي هو، وكي يعود ما عندوش هاني جبت الشي اللي مخبي هذاك هكا. باه اول حاجة ما نقيسش حوايجي تاع الخياطة، وتاني حاجة ما نفدعش في بيت الخزين. وتاني دائما نهضر لكم على ظرف الطوارئ هذا، والله العلي العظيم غير هذا لقيته قداش المرة كيما من قبل، تعرفي من العيد وارواح لهنايا من الغلبة بزاف تحت غاشيت. واش حكمت درت؟ جبت منهم عيرت، جبت منهم شريت الدواء، جبت منهم درت l'écho، والحمد لله. وتاني قلت لكم باللي الهدف، كل ما الانسان يجي يدير هدف في حياته رايحين يواجهوه العراقيل. كيما انا كنت معوله بربي ان شاء الله juillet août يكون الهدف تاعي بربي ان شاء الله وصلت له، mais كنت تعرفوا كاين عقبات النجاح، كاين الانسان كي تواجهه كيما هاد العقبات لازم يبدل الاتجاه تاعو ويحط خطه اخرى وما يلغيش الهدف تاعو. كيما انايا حكمت كيما مرضت شغل كرهت حياتي، دخلت للصالون طفيت الضوء عليا وقعدت نبكي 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 نبكي، ومن بعد شهدت واستغفرت، قلت واش حتصرى لي يعمل ولا بربي ان شاء الله اللي صرا عمل ما تزيدش تعاود السنة. طيشت عليا كلش، شهدت واستغفرت، عاد كل دقيقة نستغفر، كل دقيقة ندير هذيك الصلاة الإبراهيمية هذيك، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. كل دقيقة نقولها، كل دقيقة هكا. رجعت كيما بكري، رجعت الحمد لله، رجعت نخدم، رجعت نخيط، رجعت ناشطة كيما بكري والحمد لله. بالك لاحظتوا من ورا رمضان ما عادش نحط فيديو، من استغفر الله يا ربي، من ورا العيد الاضحى ما وليتش نحط فيديوهات، mais دوك نرجع. واني رجعت للدار ودرت برامج كيما نقولها للتنظيف، التنظيف اليومي، التنظيف الاسبوعي، التنظيف الشهري، برامج تاع الخياطة. كيما داري حكمت، نظفت الغرفة تاع la chambre تاعي تاع الرقاده، انا والزوج نتاعي، اللي يرقد فيها الزوج تاعي ماشي انا والزوج نتاعي، نظفتها انا والولاد. عدت كيما نقولها ندير اوامر للولاد، نعطيهم الزربيه في ال couloir تاعي هيا غسلوها. دوكا راني عقاب المطبخ، مازالت لي غرفة الولاد، الغرفة اللي نخدم فيها واللي ندير فيها بيت الخزين، l'atelier تاعي تاع الخياطة وتاع الطباعة وتاع هذيك. تاني اني طيشت الكراكيب بكل، نقصت عليا، قلت الانسان مريض وزيد كيما نقولها باه تتنظم دارو لازم يخفف شوية الخدمة. طيشت عليا كلش، ما من حوايج القماشات الخياطة قداش نعم وانا مخبيتهم طيشتهم، طيشت عليا كلش ما خليت والو. باه هكا الانسان يزرب يوصل الهدف تاعو. وينقص عليه الخدمة، يربحها كما نقولوها توفير في الصحة وتوفير في الاقتصاد، في الاكل وفي الصحة تاني. الصحة هي كما نقولوها الصح في الحياة، هذيك تروح الصحة الدنيا تولي ما عندها حتى معنى. على هذه نقول لكم استحفظوا على روحكم، واللي عينها تنظم روحها طيش عليها الشيء اللي في الدار كل اللي ما تسحقوش طيشوا، تصدقوا، تنقص الكوزينة، تخلي قدها قد قيسها كما نقولوها برمه ككوطه، تخلي المغارف كما نقولوها قدكم وزايدين غير زوج، تخلي تنقص عليها كلشي، الماعن اللي ما تسحقش الصحونه قدكم، اللي ناقصو الصحن ينوض يغسلو. عودي واش ديري الاوامر لولادك مناه كي تجي غير عليك وحدك نتيا. الكسرة تاني والله العلي العظيم بالك من العيد الكبير دقيق ما عنديش، كل دقيقة يقول لي دير لنا كسره، نقول له دقيق ما عنديش، يقول لي نشريك، نقول له لا كان ما عندكش خليه بكون، والله ما بيا على بيا نشفق على صحتي، انا قادرة نشري دقيق ها هو، بصح كيما نقولوها كي جات عليا ما جات حتى على واحد. الانسان لازم تاني يربح صحته، تضلي في السخاين هادي وانتي تخبزي انتي هكا، ومع الاخر خلاص تجي غير عليك انتي. على هادي حبيت نقول لكم شفقوا على جيبكم وعلى صحتكم تاني. هذه هي، هيا باي باي، سلام.